السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما عندي ما تسالك، ما عندي ما تسالك ودي اخنوش، ندور بك غا الشلاهبيه. الحمد لله اللي العالم كله ولا كيعرفك نصاب، ولا كيعرفك ناهي بالمال، ولا كيعرفك ما عندك قيمة. قلتي بغيتي تربينا، كدوز في هاد الاخر ديال 5 سنين ديالك اللي من 2007 انت تنهب، ولكن 5 سنين ديال الرئاسة عوض ما تطلع براسك مرفوع وتمثل المغرب احسن تمثيل وتمثل الشعب ويخليه تكون قدوة ليه ويعطيك واحد السلام وواحد التحية، العالم كله يتفرج في الاخلاق ديالك وغادي تكون منسجمه مع التجارة ديالك اللي عندك وديك الخيرات اللي ديتي واللي سرقتي واللي نهبتي واللي كونتي، خلطتي اليابسة في الخضرة. ها انت كلشي ديك التربية اللي كنتي بغيتي تربينا. قال لي النملة ملي كيبغي يزغبها الله كيدير ليها الجنحين. ها انت كلشي تضرب لك في ال zéro. ها انت كدوز في اسوأ ايام حياتك مع الشعب، مكملها ومجملها. الناس كلشي اللي معاك اللي هما classe مخاخ، شي منهم هرب، شي منهم راح يجوا لهم باسبورات حابسينهم، منو عندهم الخروج ما كيتيوش المغرب تيتحقق معاهم. شي منهم قدم الاستقالة ديالو قال لك حنا ما عندنا ما نديرو بهاد الحزب. في من شديتي دابا؟ شديتي في دوك المسخات بحال ياسمين مغوار اللي قاعدة تعاير فينا تقول لك الجراثيم باردين الكتاف. كاين شي باردين الكتاف قدك انت اختي؟ ها خرزة القنفود اللي جاية كتملقي الاحزاب وداخله تما كاينه، عوض ما تمثلي الشعب داخله كتملقي الاخنوش، واخنوش راه ساعته سالات. ها كدافعي بواحد المقولة في الموقع نقية ماشي مشكل، كاين باش تنطقي بفمك على داك بن عيسى الممثل وتنطقي بفمك تقول لنا جراثيم. ما كاينش جرطو ما قدك انتي وقد اللي ولداتك وما رباتكش، وقد الخير اللي كتنكري ديال الجميل ديال الناس. راه ما سبيتيناش حنا، سبيتي حتى دوك الناس اللي صوتوا عليك باش تمثليهم، حتى هما اللي كانت فيهم الناس عمرهم الا دقيتي الباب يهرسوا لك رجليك. سمعتي نقول لك؟ لانك انسانه ناكره الجميل. يلا طلعتي هاد العام درتي قرون. هو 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 هو. وانا عرفتي علاش انا بعدا انايا فرحانة مزيان، حيت هو كيقول لك هو archi milliardaire، اقوى رجل اللي من بعد الملك ديالنا الله ينصرو في الغنى في افريقيا هو اخنوش. منين نجي نقلبوا على الاخلاق ديالو والمسائل ديالو، ناهب المال الله يصنع الصاب، ندور به العائرات، ندور به المثليين، ديانة ماسونيه، لا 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 اخلاق، لا محاسن، لا حتى شي حاجة. وكنشكرك ابن عيسى الممثل اللي مشيتي كتمدح فيه، عندك الصح، حيت هو حرز عليكم الدعم ديال الفنانين. يوم لقيتي ما دير سير تملق ليه. نسيتي اش كنتي كتقول على الحكومة وتمثل وكتقول لهم راه قالوها بالشلحه. يا ايها المسلمون البحر وراءكم والعدو امامكم فلا مفر من النظام، من المواجهة. دابا انت ما لقيتيش باش تواجه الشعب اللي كان كيحبك، واجهتي باخنوش ينقذك من الفقر. بالعكس راه ما غاديش ينقذك، راه عادلك. شتي الاحرار، كل حزب الاحرار والشرفاء مني كان فيه عثمان الله يرحمه ولي برحمة الله، ما دابا راهو غير حزب الماسونيه والدعاره والتصهيونيت وحزب ديال تبزنيز في كل شيء، في تجارة ديال قال ليه الاعضاء، في تجارة البشر، في تجارة المخدرات. يعني ما مشيتيش هربتي لشي حاجة نظيفة ونقولوا مسكين غير خليه راه بغا ينقذ نفسه. بالعكس خسرت جمهورك. وضحكتي على نفسك، لا انت ولا ديك خيتي فاطمة الخير. بعد ما كنا كنبغيوكم وكنتصنتوا لكم وكتعجبونا بدينا كنكرهوكم في حق خنوش، لانكم ما دخلتوش مع شي حزب ليه. وزايدون حنا ما بقاش عندنا ثقة في، انا شخصيا نقول لكم ما بقاش عندنا ثقة في الاحزاب، ولكن في هذه اللحظة هذه وخا يقولها الشعب كيقول لكم ما بقيتش تثقوا فيهم، انا كندوي على راسي، انا ما بقيتش كنثق في الاحزاب. ليس في القنافذ املسوا، كلهم عندهم الشوك كيدقوا. سمعتي نقول لكم، لهذا انا الاحزاب اللي كنت كنثق فيهم كانوا في عاد اليوسفي ودرج الشطو والبصري، الله يرحم البصري، الله يرحم اليوسفي، والله يرحم عبد الرحيم بو عبيد، والله يرحم الناس بن بركة. وما دام بقاو على الشلاهبيه، لا في ديال الاتحاد ولا في الاستغلال ولا في كل شيء، حتى داك الحزب ديال الاصالة والمعاصرة قالوا المخزاني وصابوا الهمه وكنا كنفرحوا ليه، حتى هو اسكوبار حقيقي. ما بقينا علاش هو طالب الرويشين اسكوليت قلتي ما تخرجش تدق لينا، حنا باقي ما درنا الدعاية، ما غنديروها غنخلعوكم، ما غتمشي تدق لينا المسمار على الاخر ديال التابوت. ايوا حنا دقينا عليكم، حشينا عليكم بالهري طرية ليكم، ها انتم تحشات لكم حشيه اللي المستشفى جبدت عيوبكم كاملين ومسختكم امام العالم، عرفوكم كيفاش دايرين، والشعب صبح تيتكره فيكم لانكم كذابين ومنافقين. حزب ديال الدعاره فقط، حزب ديال التبزنيز فقط، حزب ديال اي حاجة الفساد مكونة. قول ما تبقاوش تقولوا حنا حزب ديال الاحرار، قولوا حنا حزب ديال الاشرار، وماشي حتى الاشرار اللي كيديروا الشر، لا، نتوما الحزب ديال تدمير البلاد والعباد، تدمير نفسية البلاد والعباد. حتى المشرار راه تقدر تواجهو، ثم تلاقات فيكم شي عواده بورديل، يعني الدعاره بجميع بحيتانياتها كاملة. سميتو نقول لك، والناس اللي كيقولوا لي ايه كيدافعوا على بن كيران في واحد الفيديو، شفتو كيسبوا الفيديو قديم وكيقول لك راه شرا اخنوش، الله ينعل جدكم وجد على الحزب في الحزاب كاملين اللي بغى يشريني انا راه ماشي رخيصة. اللي كانوا مواتكم كيبيعوا قيعان وقيعان خواتاتكم وقيعان عيالاتكم، كيمشيو يخليكم تمشيو الخدمة ويمشيو يشدوا مع السواعده في التيك توك الخاص على سبيعوا وضبيعوا وريضه. انا راه بزاف عليكم، ما تقدوش عليا، انا اللبوءه بنت الاسد، ما تقدوش عليا. سيروا حضيو عيالاتكم وحضيو، انا ما كنتباع ما كنتشرى. حرقه وطني كدويني، معاناة الشعب انا وحده منه كتكلمني، واللي بان قدامي واخا يكون راسي فيه العين انا كندير. نهار اللي طلع السيد في بني ملي الشاطو ولا شنو وقالوا راه باقي ما ماتش وقتلتي، خرجت كنعتذر لان هذاك اللي نقلت منه الخبر قال واحد في الانعاش وواحد مات، وخرج كنعتذر، دازت نهار ومات. واش الموت فيها العيب؟ قالك في القران ان كنتم صادقون تمنون الموت. حنا راه ميتين، حنا واقفين وانتوما مقابلين وقلتو نهار 27 غادي تخرجوا نهار 28. والحق انا ما نعولش عليكم، عرفتوا علاش؟ لا ما نعولش عليكم لان الوعود الكاذبة ديالكم. شتي الكره شحال عليها الزحام، تقاطعوا حتى التذاكر، قالك ما بقات حتى تذكيره والو، بغاو من الناس ماشي نوار ما لقاوهمش، حيت نتوما شعب الكره والتفاهات والكمانجه الزيت والريط. بزاف عليكم النضال وبزاف عليكم تعرفوا بلادكم اشنو صاري فيها، فهمتوا نقول لكم؟ شتي الراجل ملي كتموت ليه النفس وكيقابل داكشي ديال اللايفات يضحك فيهم ومخليه مرتو ناعسه، ومرتو كتخليه مقصر حتى هو في اللايفات وتمشي تسد عليها بيد ديال راسها ناعسه ومقصره حتى هي في لايفات اخرين، وفي الاخر كيولي يقول لك انا ميته ليا النفس ديالي، انا مرتي ما قالت، تقول لي انت راه ميته ليا النفس وتتقلبوا على الدواء باش تعودوا حيين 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 جنسيا، حيت نتوما وليتو مريقين عا في اللايفات. وكيفاش بغيتو تدافعوا على الوطن وانتوما حتى شخصيتكم ما مكمولاش، ما مشبعينش عيالاتكم وما مشبعينش تا روسكم، اليومكم صايحين عا في اللايفات وفي التفاهات، وبغيتو تنقذوا الوطن. والنم اللي تنقذوا الوطن، سير اللي نقذ الوطن راه هو الجيل اللي ديالي انا، والجيل اللي مات، والجيل اللي ما نتوما سيروا. هادي راه كذبه، احنا غدا باقي لينا غدا، باقي لنا غدا. انا ملي فقت الصباح نقلب جميع المواقع واش فعلا خرجوا، تلقى ديك الخرجه ديال كميشه كميشه نهار السبت، une semaine، 3 jours، 5 jours، 4 jours، ما كنلقاش شي حاجة اللي راه خرجوا فيها فينا المليونيه وفينا هي وفين والو. كتدوي وتتعيا، وكون كانت الكره كون مشيتو المليونيه، ماشي على مليونيه تمشيو الملايين. ها اللي جاي في الطيارات، ها اللي جاي في اللي جاي في السراول الجين، السيرفيطات، الكويبات، على الشكال كتبانو. الوطن اللي تدمر ومستقبلكم ضاع فيه وثرواتكم تنهبت فيه، واللي بقى فيا هو انه اللي حاكمينكم مثليين. ملي كيولي اخنوش عنده passeport يسرق بيه، وعنده passeport، اي واحد فيهم تما عنده جوج باسبورات، واحد يمشيو يتمتعوا به ودايرين بهم المالكيات وكلشي والقصور وكلشي في الخارج، وباسبورات خضرين ينهبوا بهم المال هنايا. ما كاينش لا داك الطالبي الرويشتي ولا كلهم دايرين مشاريع برا. نتوما اش درتو لولادكم، اش درتو لريوسكم، درتو حتى زتا. عيقول لكم كره في ال terrain ورقجع ارحل شفار والشفار، وفي التذاكر شريتوهم راكم كتخاطفوا على التيرانات، وفي النظام راكم مشيتو نعستو هذوك 27 اللي قلتو غدا تاني نلقاكم ناعسين. حال واحد قال لي واش انت غادي تخرجي؟ انا غادي نخرج كون كنت معاكم تما، اما هنا لا، انا ما غاديش نخرج، حيت الناس ديال هنا ماشي هما ديال تما. ديال هنا خدامين عندهم بخير، عندهم ال mandat ديالهم، عندهم الهنا، عندهم الاستقرار، عندهم الكارطيات، عندهم كل شيء. حنا اللي كنشريو الدقيق بالثمن، حنا اللي كنشريو السكر بالثمن، وما غاديش ندير شي حاجة اللي تضر بلادي. انا ما نديرش شي حاجة اللي تضر بلادي. حنا كندافعوا عليكم نتوما، اما انا هنا علاش هنا شنو خاصني باش ندافع على هنا؟ هنا حنا بخير وعلى خير. كاينين واحد بعض الوليدات مساكن ما خدامينش، حتى هما تيبغيو المداخلات وداك الشيء ما كاينينش. والناس اللي عندهم المداخلات في البرلمان وفي التخربيق راه كلهم توظفوا، كلهم بخير، كلهم راهم عندكم في الرباط واللي في الدار البيضاء واللي في، وهذه هي. واللي عنده كاع داك اللي كيدارها بالكيران ودارها غيرو غير غيرو اخنوش وكلشي يخلصوا الذباب الالكتروني على ظهرنا موظفين الاشباح. ولكن انا ما عندي ما نقول لكم، اللي عندي ما نقول لكم هو انني انا كون حضرت تما غادي نخرج معاكم، انا غنخرج معاكم كون حضرت تما. هنا ما يمكنش، مناطق حساسة وعندنا مشاكل ديال الصحراء، والصحراء ما خصناش حنا نديرو فيها الصداع، حنا خصنا نهمدو الصداع، هذا هو اللي كاين. ولكن الا خرجوا انا نخرج، انا المهم ما نكونش السبب نخرجهم انا. علاش؟ حيت الدنيا هانيه والناس شبعانه واكله شاربه، علاش غادي نخرجهم؟ كون كانت هما جاري لهم داكشي اللي جاري ليكم راه غادي يخرجوا، ما غيتسناوكمش، عمركم شفتوهم خارجين. ايوا الا خرجوا كيقول لك ولا بد، ما عرفت كنت تيقول لها كيف اليوم كي غدا والبديل لا بدا. يعني هذيك كلمة تيعبروا عليها بانهم راه ما قابلينش الحكم الذاتي. هذوك الناس اللي كيقولوا راه ما قابلينش، واحد الفئة قابله وواحد الفئة ما قابلاش. وانا مادام كنشوف المشاكل كاينه فيه بحال هذه الطريقة هذه، نجي نقول لهم نوضوا نخرجوا، ما يمكنش. انا صرحت لكم كاع، واخا هي خطر عليا في التصريح ما خصنيش نقولها، ولكن انا صرحتها لكم. انا ما خصنيش نتخاصم لا مع الجوراني ولا والو، هما ناس كيحترموني وعزيز عليهم ودايرين بيا وحاضيني وحاضين سمعتي وكل شيء. وانا تانا كنحترمهم وكنقدرهم وحاضين غيبتي. الا مشيت ما نخاف على داري، ما نخاف على حويجاتي، ما والو. المهم علاش غادي نوض انا نخسر مع الناس اللي كيشرفوني، ماشي بحال المقطعين الخانزين الذباب الالكتروني اللي كيجي يبدا يسب فينا كيقول لك سيري الفاعلية التاركه شراكة خنوش بن كيران. سيدك بن كيران هو اللي بدا كاع هاد المشاكل كامل، هو اللي بدا حيد التعليم ودار الخصوصي، هو اللي بدا المستشفيات، هو في عهده تباعت لسامير، هما كاملين هما اللي طبعوا في عهد العدالة والتنمية كاين التطبيع. ولاش كتكذبوا؟ ولاش خنوش ما دارها الزينة؟ قشطنا من 2007 في الفلاحة والملاحه وكمل علينا. ولكن شكون فرش ليه؟ بن كيران. ما كتبغيش تقولوا الحق. علاش ما كتبغيش تقولوا الحق؟ قولوا ليس في القنافذ ابس، ما نبقاوش نثيقوا في شي حزب. اما باش نبداو نسبوا بعضياتنا، علاش؟ انت ما كتعيش الواقع. هذاك اللي كيسبني انا ولا كيسب شي واحد كيدوي على مثلا واحد كيدوي على اخنوش ديال بن كيران، ينوضوا ديال اخنوش يسبوا ديال بن كيران، ديال بن كيران. ولا ما عندك كاع انتماء حتى شي واحد ينوضوا يسبوك، لا شراك بن كيران لا شراك. لا، نحنا ما تيشرينا حتى شي واحد، حنا تيشرينا الانسان اللي تيعطي الوعود ديالو ويوفاها. حنا الانسان اللي كيخدم. حنا هاد البلاد ما عمرها تخدمات، كيجيو كيترفحوا كيزيدوا في حالاتهم، اللي كيرجع راه كيرجع، اللي ما كيرجعش راه ما رجعش، صافي هادشي اللي كاين. وحنا كناكلوا العصا وانتم الشباب كتاكلوا العصا. باش كتاكلوا العصا ما كتوظفوا ما والو، نهار كامل نتوما كتشمكروا جنب الحيوط وكتبقاو فينا. هادشي اللي كاين. انا كيما كتقول لي انت كبيرة سيري شدي التسبيح، تسوق امك، تسوق امك تدفن معايا في القبر. تعرفني ما كنسبحش، عارفني ما كنصليش، عارفني ما كنقراش القران، عارفني سوقك فيا، تبا غتحاسبني. وسيروا يا ولاد العايرات، يا الملاقه، يا البرقاقه، وسيروا ديوها في مواتكم وخواتاتكم. راه قدروا التيك توك، راه ولينا نتعايروا بيه، راه ولينا نتعايروا بيه. سيروا الله يرزقكم الذل اكثر من الذل اللي عايشين فيه. انا ما كندافع حتى على شي حزب، انا كندافع على وطني وعلى الشعب اللي انا وحده منه. هو علاش كندافع؟ شكون هذا اللي كيعطيني الخبز في هاد الاحزاب؟ انا الوحيدة كاينه هنايا كجا الاحصاء وجريت عليهم قلت لهم سيروا قولوا لهم انا ماشي مغربية، لا كيعطيوني شي mandat يجوا يحاسبوني عليها. انا جاو ديك النهار هذوك ديال قال لك حكا صيفطونا حنا من الصيدلية، صيفطونا نشوفوا الناس نحصيهم الصحة. قالت لي سير قول لهم، قالت لكم فاطمة البحرية الله يرزقكم قلة الصحة، انا ما باغاش نتحصى. واش يحصيوني انايا يمشيو؟ وكنا كنتحصوا في دار غافلون. من لقينا مع كيطلبوا بينا الصداقة من ميريكان ومن الدول، وحتى هي يديروا وما يعطيو لحد، ياكلوا ديالنا ثرواتنا ويطلبوا بينا وياكلوا كلشي. بحال ديك الطلبة ديال الحوز ما خلا ما نعطيو، خلاو في القياطن. ومني جا شافنا كنعايروه بها مشى صيفط القيد، الله يعطيه الشلال في يديه، الله يجعلو يعطيه شي مصيبة داك القيد، لا هو ولا الخانزه اللي ولداتو وما رباتوش، ما رباتوش. شكون رباتو ما يتعداش على الناس. كون قالت لي ولدي السخط والرضا، الا شديتي المسؤولية شدها بضمير، ما تعداش على الفقراء. ولكن بالعكس هما ولاو مقابلين عيا التيبسي، اللي لقى منين يحطب يمشي يحطب، عاد اللي لقى منين يحطب يقلب. وليتو غالبين على عباد الله، غالبين، وليتو فاضين السلطة كثار من داكشي اللي كيعاودوا لينا على الاستعمار ديال السلطة اللي كان المخزن ديال عهد محمد الخامس رحمه الله وقدس الله روحه. ولاو كثار منها. هاي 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 هادشي فات داكشي. ولا القايد ما تيتشلخش. ام الباشا كاع قال لي ما تعرفش، ام المقدم ها داير تعريجه ويهلل. باش غادي نقول لكم اللي غادي نقول لكم، سيروا يا الملاقه، سيروا الحاسي الكبار، ما دايم لكم حد، دايم لكم على الله والحق. لا تشوفوش المنكر وتوافقوا عليه، راه اكثركم طلقوا، اكثركم ولادكم تشردوا، اكثركم ما لقيتو باش تزوجوا، اكثركم باكن معولين عليهم يعطوكم صدقه باش تمشيو تعايروا عباد الله تشريو الذنوب. انا فعلا شاريه الذنوب حيت كنعاير عباد الله، ولكن كنعاير على المصلحة، كنعاير على المصلحة، كنحارب المنكر. نتوما شنو المنكر؟ كتشدوا الرشوة باش تبلقوا الواحد. وتشجعوا على الفساد. نعط الله عليكم تتقيم الدنيا الدين. يلا تحياتي للجميع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المهم ما خنوش دخلتي وجبت القوة غادي ضعيف. قال لي لا ديال قال لي لا ديال بقى لا وجه تنقى، لا صحيحه لا ترمى صحيحه، كلشي توضر ليك مع المغاربة. بغيتي تربينا اكفس ايام في حياتك كدوز فيها.